السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في فيديو النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض شنطة بغرزة البوب كورن. أتمنى كده يا رب فيديو النهاردة يعجبكم. عايزة أقول لكم إن أنا بحب إن انتوا تشاركوني في التعليقات حابين إن احنا نشتغل إيه في الفيديوهات الجاية مع بعض، وكمان لو في موديل معين ابعتولي على الانستا وإن شاء الله إن احنا نشتغل الموديلات دي مع بعض. فاتمنى بقى كده يا رب الخيط اللي فيديو انا النهارده هستعمله يعجبكم. النهارده هو خيط قطن بيور وسمك الخيط ده 2 مللي، وكمان هستعمل معاه خيط اليزا انجورا جولد. الخطوه دي اختياريه بس انا حبيت اكسر اللون شويه، وهستعمل مع الخيط ده ابره مقاس رقم 4. يعني عايزه اقول لكم ان حتى لو هنستخدم خيط قطن بيور لوحده برده هنستخدم ابره مقاس رقم 4 علشان الغرزه تكون مرتاحه معانا شويه، مش مشدوده قوي او مش محمله قوي. فيلا كده بينا نبدا على خطوات العمل. غرزة البوب كورن بتحتاج مضاعفات العدد 4، فهنا هنبدأ نعمل عقدة بداية ونبدأ نشتغل مجموعات. يعني ايه مجموعات؟ ان انا ممكن اعد كده 1 2 3 4، 1 2 3 4. تمام، ممكن اعد اربعات كده يعني مجموعات، او اعد عدد يقبل القسمة على 4. تمام، فانا هشتغل كده 36 غرزة سلسلة كده. خلاص بعد ما اشتغلنا 36 غرزة سلسلة مش هنرتفع سلاسل تاني ولا حاجة. هاجي كده في السلسلة التانية في ظهر السلاسل، شايفين الارتفاعات اللي بتكون ورا دي؟ هبدأ ادخل كده في ظهر السلسلة التانية واشتغل غرزة حشو. السطر ده كله هيكون مكون من غرزة الحشو. فوق كل سلسلة كده هشتغل غرزة حشو. بنكمل كده بنفس الطريقة لحد ما نوصل لآخر غرزة معانا في السطر. كده خلاص وصلنا لآخر السطر، معانا كده 35 غرزة حشو. هنبدأ دلوقتي نرتفع ونبدأ نشتغل السطر التاني. هبدأ اشتغل في بداية السطر كده 3 غرز حشو. 1 2 3. وفي الغرزة الرابعة هنبدأ نلف الخيط كده على الإبرة وندخل تحت الحلقتين كأني بشتغل غرزة عمود. هلف الخيط كده على الإبرة واطلع، معايا 3 لفات على الإبرة. هلف الخيط واطلع من حلقتين 2 بس، مش هقفل العمود كله. هلف الخيط على الإبرة، هدخل تاني في نفس المكان، ألف الخيط على الإبرة واطلع، هلف الخيط أطلع من حلقتين 2 بس. ادي كده تاني لفة، معايا 1 2. هلف الخيط على الإبرة، أنزل كمان مرة، هلف الخيط أطلع من حلقتين 2 بس، هلف الخيط وابدأ أكرر كمان مرة، ألف الخيط أطلع من حلقتين 2 بس. بيبقى معايا كام حلقة على الإبرة؟ 1 2 3 4 5. أنا بلف الخيط وانزل في الغرزة دي 4 مرات. تمام، هلف الخيط واطلع من كل الحلقات دي مرة واحدة. خلاص هروح للغرزة اللي بعدها واشتغل تحت الحلقتين غرزة حشو. شايفين غرزة البوب كورن ابتدت تبان معانا اهي. بعد ما اشتغل غرزة البوب كورن دي هشتغل 3 غرز حشو. اشتغلنا 1 2 3. وفي الغرزة الرابعة اكرر غرزة البوب كورن بتاعتي. الف الخيط كده على الابرة وبشتغل في المكان ده 4 مرات. ادي اول مرة، هطلع من حلقتين 2 بس، هلف الخيط، اطلع من حلقتين 2 بس، هلف الخيط، اخر مرة. يبقى انا بشتغل كده 4 مرات.
على فكرة الشنطة دي كمان ممكن تشتغلوها بخيط القطيفة، هتبقى حلوة جدا. هي بتحتاج خيط يكون مش محمل او مش سميك، طبعا خيط القطيفة بيبقى خفيف، فبرضو نتيجته هتبقى حلوة قوي. هنروح كده في الغرزة اللي بعدها ونبدأ نشتغل غرزة حشو. نشتغل كمان الغرزة اللي بعدها غرزة حشو، يبقى احنا بعد غرزة البوب كورن بنشتغل 3 غرز حشو، 1 2 3. وفي الغرزة الرابعة بنبدأ نكرر غرزة البوب كورن اللي هي مكونة من 4 لفات. بلف الخيط كده على الإبرة وبشتغل في المكان ده 4 مرات. ادي 1 2 3 4. بيكون معايا على الإبرة 5 لفات. هلف الخيط واطلع من كل الحلقات مرة واحدة. اروح للغرزة اللي بعدها اشتغل غرزة حشو. بنشتغل كام غرزة حشو بعد غرزة البوب كورن؟ 3 غرز، 1 2 3. اشتغل فوق كل غرزة غرزة حشو. وفي الغرزة الرابعة بنشتغل غرزة بوب كورن جديدة مكونة من 4 لفات. طيب لو انا بشتغل بخيط القطيفة ممكن ما اشتغلش 4 لفات، ممكن اشتغل 3 لفات بس، على حسب الغرزة معايا او النفخة بتاعة الغرزة. يعني ممكن في خيط القطيفة تبقى غرزة البوب كورن دي محتاجة مثلا 3 لفات بس مش 4 لفات. هو هنا عشان الخيط معايا رفيع فانا عملت 4 لفات. تمام. ممكن لو عايزاها اكبر شوية من كده ازود عدد اللفات، يعني بدل ما اشتغل 4 لا اشتغل 5، ممكن اشتغل 6. فخدوا بالكم علشان لو الخيط سميك عن كده كمان يبقى ممكن عدد اللفات يكون اقل. خلاص طلعت من كل الحلقات مرة واحدة. اشتغل بقى 3 غرز، فوق كل غرزة غرزة حشو واحدة، 1 2 3. ونبدأ نكرر في الغرزة الرابعة بنشتغل غرزة بوب كورن جديدة عبارة عن 4 لفات، 1 طلعت من كل الحلقات. هبدأ اشتغل 3 غرز حشو. ادي 1 2 3. بنبدأ نكرر ونكمل باقي السطر بتاعنا بنفس الطريقة. اشتغلنا 3 غرز حشو، يبقى الغرزة الرابعة هتكون غرزة البوب كورن، 1 كده. وصلنا لاخر السطر. باقي السطر لازم يكون معايا 3 غرز حشو زي ما بدأنا السطر بالظبط. 2 3. كده بقى معانا كام غرزة بوب كورن؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. هنبدأ دلوقتي ان احنا نرتفع السلسلة وهنشتغل السطر التاني. الغرزة دي عبارة عن وجه واحد للغرزة، فلازم علشان اظبط الغرزة بتاعتي يبقى انا السطر هشتغل غرزة البوب كورن والسطر اللي بعده هيكون غرزة حشو، يعني السطر الجاي ده كله هيكون من غرزة الحشو. اول غرزة هشتغل حشو، فوق كل غرزة كده هشتغل غرزة حشو. خدوا بالكم علشان شايفين الغرزة دي بتبقى مش باينة قوي،
وكمان اجي في غرزة البوب كورن، شايفين بتبقى مقلوبة لورا كده ازاي؟ فبرضو ما ننساش ان احنا نشتغل فيها غرزة حشو. اهي غرزة اهي، وبنكمل كده باقي السطر كله من غرزة الحشو. خلاص وصلنا لاخر السطر. كده اشتغلنا سطر من غرزة الحشو، يبقى السطر اللي بعده هنشتغل غرزة بوب كورن. ارتفعنا هنا سلسلة، هنلف الشغل. اهم حاجة ناخد بالنا من عد الغرز بتاعتنا. هنبدأ نشتغل بداية السطر واخر السطر دايما معانا هيكون بدايته 3 غرز حشو، واخر السطر برضو 3 غرز حشو. يبقى احنا هنشتغل كده 3 غرز حشو، 1 2 3. وفي الغرزة الرابعة هنبدأ نشتغل غرزة البوب كورن، عبارة عن 4 لفات. بلف الخيط كده على الإبرة ونبدأ ندخل تحت الحلقتين، نطلع من حلقتين 2 بس، ونبدأ نكرر 4 لفات، 3 4، كله في نفس المكان. معايا كام لفة على الإبرة؟ 5 لفات، 1 2 3 4 5. هلف الخيط واطلع من كل الحلقات مرة واحدة. اروح للغرزة اللي بعدها، ابدأ اعد كده 3 غرز حشو، 1 2 3. وفي الغرزة الرابعة ابدأ اكرر غرزة بوب كورن، عبارة عن 4 لفات، 2 3 4. وابدأ الف الخيط على الابرة واطلع من كل الحلقات مرة واحدة، وابدأ اروح للغرزة اللي بعدها واشتغل غرزة حشو، 2 3. يبقى بين كل غرزة بوب كورن والتانية 3 غرز حشو. خدوا بالكم علشان لو عد الغرز مش مظبوط وجينا نشوف غرزة البوب كورن دي مش هنلاقيها فوق بعضها، هنلاقيها مرحلة شوية او قبلها بشوية. لو احنا عد الغرز بتاعنا ما بين الغرزة والغرزة مش 3 غرز في النص، تمام؟ فناخد بالنا من الغرز واحنا بنعدها. كده اشتغلنا 3 غرز حشو، هنبدأ نكرر نشتغل 3 غرز حشو، 1 2 3. هنكرر كده لحد ما نوصل لآخر غرزة في السطر. كده خلاص وصلنا لاخر السطر. فبرضو اخر السطر معايا 3 غرز حشو زي ما بدأنا السطر بتاعنا، 1 2 3. بالشكل ده. طيب هنبدأ دلوقتي نرتفع سلسلة، نلف الشغل، وطالما اشتغلنا سطر من غرزة البوب كورن يبقى السطر اللي بعده من غرزة الحشو، فهنشتغل السطر ده كله من غرزة الحشو. خدوا بالكم من الغرزة اللي بتكون جاية في زاوية البوب كورن دي عشان محدش ينسى يشتغل فيها، والغرزة برضو اللي بتكون فوق البوب كورن دي عشان بتكون جاية مقلوبة شوية. ونبدأ نشتغل ونكمل السطر بتاعنا غرز حشو. خلصنا سطر من غرزة الحشو، دلوقتي بقى هنبدأ نكرر ونرتفع سلسلة ونلف الشغل، وعلى ظهر الشغل بنشتغل غرزة البوب كورن. اهم حاجة بنبدأ السطر بتاعنا ب3 غرز حشو، ونبدأ في الغرزة الرابعة نشتغل غرزة البوب كورن بتاعنا، ونبدأ نكرر لحد ما نخلص السطر ونرتفع سلسلة
ودايما على وش الشغل بنشتغل سطر من غرزة الحشو. هنرتفع كده بنفس الطريقة، سطر من غرزة البوب كورن وسطر من غرزة الحشو لحد ما نرتفع كده ونوصل للطول المطلوب، وبعدين نرجع علشان نكمل مع بعض. كده خلاص بعد ما وصلت للارتفاع المناسب، عايزه اقول لكم ان غرزه البوب كورن اللي معايا هنا عددها 15 واحده، يعني لازم ان انا ارتفع سطور يكون عدد البوب كورن اللي معايا هنا 15 واحده. دلوقتي بقى هنبدا نحوط القطعه بتاعتنا بغرز الحشو، بس هناخد مقاساتها كده الاول. مقاس الارتفاع عندي هنا 25 سنتي، وعرض القطعه دي 28 سنتي. هاجي كده في نفس المكان وهشتغل غرزة حشو، وغرزة الحشو دي هنعلمها بالماركر. حلقة مايلة هدخل كده تحت الحلقتين واشتغل غرزة حشو. العقدة هدخل تحتها واشتغل حشو. حلقة مايلة بدخل كده تحت حلقتين مش تحت الغرزة كاملة واشتغل حشو. عقدة، يبقى مرة كده بيقابلني عقدة ومرة بيقابلني حلقة مايلة. بنكمل كده لحد ما بنوصل لآخر غرزة معانا في السطر. كده وصلنا لآخر غرزة في السطر. برضو الغرزة اللي في الزاوية هنا هشتغل فيها غرزتين حشو في نفس المكان. هبدأ اشتغل فوق كل غرزة غرزة حشو واحدة لحد ما بنوصل لآخر غرزة معانا في السطر هنا. كده خلاص وصلنا لآخر السطر. هاجي برضو في آخر غرزة هنا وهشتغل فيها غرزتين حشو في نفس المكان، ونبدأ نشتغل فوق كل سطر غرزة حشو. أنا هنا برضو باخد خيط البداية معايا كده انضفه وانا شغالة. بكمل كده لحد ما اوصل لاخر غرزة في السطر. ده خلاص وصلنا لاخر غرزة في السطر. هنبدأ برضو نيجي في اول غرزة هنا ونشتغل غرزتين حشو في نفس المكان. واحد، اتنين، وهنبدأ نكمل فوق كل غرزة غرزة حشو واحدة لحد ما نوصل للماركر هنا. كده خلاص وصلنا للماركر. هنبدأ بقى ان احنا ننهي السطر بإبرة التنظيف. هنا هقطع الخيط هتخطى الغرزة اللي كان فيها الماركر دي وهروح في الغرزة اللي بعدها كده ادخل تحت الحلقتين وارجع ادخل تاني من نفس المكان اللي كان طالع منه الخيط واخد كمان الحلقة اللي تحتها دي بالشكل ده، ونبدأ ان احنا ننضف الخيط ونثبته تحت الغرز. طبعا باخده على الظهر كده، يعني انا دخلت دلوقتي طلعت على الظهر وابدأ ان انا انضف الخيط تحت الغرز. انا هنا كمان اشتغلت قطعة تانية نفس مقاس بالظبط القطعة اللي احنا اشتغلناها مع بعض بنفس عدد الغرز اللي احنا بدأنا بيها، وبدأت برضو ارتفع نفس عدد السطور اللي احنا ارتفعناها. هنبدأ نشتغل جناب الشنطة والقاعدة. هنبدأ نعمل عقدة بداية وهنرتفع 10 سلاسل. هنتخطى كده اول غرزتين وهنروح في ظهر السلسلة الثالثة. هنبدأ نشتغل غرزة بوب كورن عبارة عن 4 لفات.
وفي الغرزتين اللي بعدها نشتغل فوق كل غرزة غرزة حشو واحدة. الغرزة اللي بعدها هتكون غرزة بوب كورن من 4 لفات. خدوا بالكم علشان غرزة السلسلة اللي بتكون بعد غرزة البوب كورن دي، شايفين بتبقى جاية ضيقة ومتدارية في الغرزة ازاي، فمحدش ينسى ويتخطى الغرزة دي. نشتغل حشو. الغرزة اللي بعدها برضو هتكون غرزة حشو. الغرزة اللي بعدها هتكون غرزة بوب كورن. واخر غرزة معايا في السطر هتكون غرزة حشو. يبقى احنا معانا 3 غرز من البوب كورن، تمام، بينهم غرزتين حشو. هنرتفع سلسلة ونلف الشغل ونبدأ نشتغل السطر اللي بعده ده من غرزة الحشو زي بالظبط ما كنا شغالين في جسم الشنطة. دلوقتي هنرتفع سلسلتين ونبدأ ان احنا نلف الشغل، وفي اول غرزة بنشتغل غرزة البوب كورن عبارة عن 4 لفات. اشتغل غرزتين حشو، بعدها غرزة بوب كورن، غرزتين حشو، واخر غرزة معايا في السطر بتكون غرزة حشو. هنبدأ نكرر بنفس الطريقة عدد كده من السطور وبعدين نرجع علشان نكمل مع بعض. كده خلاص بعد ما ارتفعت عدد من السطور، عدد السطور اللي انا ارتفعتها هنا كان 142 سطر. دلوقتي بقى هنبدأ نقفل الجزئين دول مع بعض، فهنبدأ ان احنا نجيبهم على الظهر كده. انا هرتفع هنا كده الاول سلسلة، وهنجيب الاتنين الوش للوش كده بالشكل ده. شايفين الوش لجوه والظهر هو اللي لبره، في الاتنين الظهر هو اللي لبره. كده ارتفعنا هنا سلسلة، هنلف الشغل بالشكل ده. هنبدأ دلوقتي نيجي في الناحية دي، ادخل كده في اول غرزة مع اول غرزة في الناحية اللي قصادها، يبقى انا باخد كل غرزة قصاد التانية كده بغرزة حشو. اهم حاجة نتأكد من الغرز بتاعتنا علشان ما نتخطاش غرز.
ونرتفع سلسلة، وهنا هنقطع الخيط. نبدأ دلوقتي نحط الماركر بتاعنا في أول غرزة هنا كده. عندي هنا كده من الماركر للماركر في الجزء اللي تحت ده لحد الماركر التاني ده 97 غرزة. 97 غرزة. فبعد ما اشتغلت 97 سطر حطيت الماركر في السطر ال97. تمام. فأنا هبدأ خياطة في جسم الشنطة من بداية السطر ده. طبعا احنا هنخيط على الظهر، يعني هجيب كده السطر ده قصاد الغرزة دي ونبدأ نخيط الشنطة بتاعتنا. هنبدأ نعمل عقدة بداية، هرتفع كده بالحلقة دي شوية وهدخل في أول غرزة عندي من هنا. اتأكد من السطر اهو. شايفين غرزة البوب كورن دي أول الحلقتين، ارتفاع الحلقتين ده كده غرزة البوب كورن اهي، ارتفاع الحلقتين اهو. هدخل كده اسحب الحلقة دي واطلع كمان من الحلقة اللي على الإبرة وارتفع سلسلة. هاخد الغرزة اللي بعدها، عندي هنا كده حلقة مايلة، هدخل كده تحتها هسحب الخيط واطلع كمان من الحلقة اللي على الإبرة. اهم حاجة ما نضيقش ايدينا واحنا بنشتغل غرزة المنزلقة، واللي ايده ضيقة ممكن يكبر الإبرة نص درجة او درجة على حسب شدة الايد. هاجي كده في غرزة البوب كورن، شايفين ارتفاع الحلقتين ده انا بدخل فيه بالشكل ده، هسحب الخيط واطلع كمان من الحلقة اللي على الإبرة. الغرزة اللي بعدها شايفين الحلقة المايلة اهي، هدخل تحتها كده واشتغل منزلقة. اروح للغرزة اللي بعدها غرزة البوب كورن، بدخل كده في ارتفاع السلسلتين واشتغل منزلقة. يبقى انا مرة بدخل تحت حلقتين ومرة بدخل في ارتفاع السلسلتين، غرزة البوب كورن اهي جنبها ارتفاع السلسلتين بدخل هنا. تمام، علشان محدش يتلخبط احنا بندخل فين. بنكمل كده بنفس الطريقة فوق كل الغرز لحد ما نوصل للماركر هنا. خلص كده وبعدين نرجع علشان نكمل مع بعض. بالشكل ده. شايفين دي شكل كده الخياطة من بره. هنبدأ بقى ان احنا نقطع الخيط هنا، هنرتفع سلسلة كده ونقطع الخيط بس نسيب مسافة علشان نثبته وننضفه كده تحت الغرز. هنبدأ نعمل عقدة بداية وهنرتفع برضو بالحلقة دي كده شوية زي بالظبط ما اشتغلنا في الناحية التانية. وهبدأ اجي، شايفين السطر اللي احنا كنا معلمينه وحاطين فيه الماركر ده اللي هو رقم 97، هدخل فيه كده وهدخل في الغرزة اللي قصاده وهسحب الحلقة دي وارتفع سلسلة، ادخل في الغرزة اللي بعدها مع الغرزة اللي قصادها.
واقفل بغرزة منزلقة. عقدة بدخل تحتها مع الغرزة اللي قصادها، حلقة مايلة، وبكمل بنفس الطريقة لحد ما بوصل لاخر الشنطة من الناحية التانية. كده خلاص بعد ما وصلت لاخر غرزة هنبدأ برضو هنا نرتفع سلسلة ونقطع الخيط، ونسيب مسافة كده علشان برضو نثبته وننضفه تحت الغرز، ونبدأ ان احنا نقلب الشنطة على الوش. شكل شنطتنا بعد ما خلصت. اتمنى كده يا رب فيديو النهارده يكون عجبكم واستفدتوا منه. ما تنسوش كده تشاركوني رايكم في التعليقات، وبفكركم كده لو لسه مكملين معايا لحد دلوقتي وناسيين تشتركوا في القناه، يسعدني طبعا انضمامكم للقناه. ما تنسوش كمان كده لايك وشير مع الاصحاب. اشوفكم كده على خير في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.